بتعملي ايه يا ام ادهم؟ بعد ما الانابيب غليت والغاز غلي رجعنا بقى للراكيه تاني نسوي عليها الاكل ونعمله كل حاجه. يعني احنا هناكله يعني من على الراكيه ولا ايه؟ ايوه ده احلى اكل بجد والله؟ ده الاكل بيبقى طعمه زي العسل من الراكيه دي. شوف الله دلوقتي عليك يا ام ادهم. بوفر لك اهو ابو ادهم. طب انت هتاكلينا ايه يعني؟ خليها مفاجاه. ايه يا ندى؟ توت؟ ماشي. لما انا بتاكل التوت كله وانا ما اكلت. جايبه لنا ايه الاكياس دي فيها ايه بقى؟ فضلة خيرك بقى. ايه؟ فسيخ ورنجه بقى وبصل والله العظيم. والصم وسلطه عاملاها في البيت. سلطه كمان. وده بقى رده عشان ابو ادهم لما يصد دلوقتي انا عارفه ان هو هيطلع لي حله سمك. ان شاء الله. ماشي نعمله بقى السمك وعيش بقى وليمون ودقه. طبعا الزباط اتبهدلت ودي ميه عشان نغسل الاطباق والحاجات اهي. كنت جايبه كل من معايا. ماشي شويه ماشي. بقى حاجات كده لزوم القعده. وقاعدين بقى على البحر كده بقى اهو، وادهم معاه السناره اهي صح كده؟ معاك ايه يا ادهم؟ النار هتصطاد ايه ان شاء الله؟ سمك. سمك؟ ماشي. من هنا؟ اه ايه اخبار البطاطا يا ام ادهم؟ زي الفل. لسه اتفضلوا ولا إيه؟ معانا اتفضلوا يا حبايبنا. لسه؟ لسه شويه. شغاله ايه؟ شويه قد ايه كده ان شاء الله يعني براحتها بقى يا ابو ادم احنا عايزينها على النار هاديه نصاية كده كده. تاخد وتدي. تعالي يا ندى هنا. حبايبنا بقى تعالوا شوفوا البطاطا بقى بعد ما اتشوت. بسم الله ما شاء الله بصوا. الصلاة على النبي يا ام ادهم. واو الله اكبر. ايه الحلاوه دي يا ام ادهم؟ ولا الريحه بقى. ياه وريني كده. بسم الله ما شاء الله بصوا كلها استوت خلاص. الصلاة على النبي. بصوا يا جماعه بصوا تعالى بس وري حبايبنا كده وري بص شوف طيبه بقى ايه. بسم الله ما شاء الله كلها يا جماعه بصوا مش واحده بس كلها طابت اهي. بصوا من جوه بسم الله ما شاء الله بصوا بس سخنه بقى يا جماعه والله سخنه جامد. الله ينور عليكم. بسم الله ما شاء الله. الله ينور عليكم. شويه بطاطا بقى اوعى وشك. رايحه فين يا ندى؟ عايز تشوف البطاطا اهي يا جماعه بصوا بسم الله ما شاء الله استوت وبقت جميله اهي. اتهم. نعم. الله ينور على السمك اللي انت جبته ده. اي خدعه. ايه؟ بنورك يا جميل. بنورك يا حاج. ها بقول لي يا حاج. الله ينور عليكم.